السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة فنون، مرحبا بكم جميعا. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن وفعل رمز الجرس ليصلكم منا كل جديد. لا تنسونا بلايك لدعم المقطع. شكرا لكم جميعا. أهلا بالمبدعين. كما ترون اليوم في عملية التجديد أو إعادة التدوير هناك أشياء نرميها سنصنع منها تحفا وفوائد وهدايا للبيت. كما ترون من لا شيء سنجعل أشياء مفيدة تنفعنا في محيطنا وفي بيتنا. من علب بلاستيك نرميها سترون أشياء سنهديها أو سنستفيد منها. تفضلوا معي مجدين ومستفيدين. كما ترون إخواني سنحتاج إلى عبوات فارغة يكون مسبقا قد استفيد منها. ناخذ واحد العدد كتير شيئا ما. غنحتاجوا الكتر، غنحتاجوا قلم، غنحتاجوا مقص طبعا. ومن الأهم في الأعمال أنه يكون عندك مسدس الشمع، وطبعا أغلفة حسب الاختيار اللي هي غنغلفوا بها الديكور ديالنا أو لا المبتغى ديال الأعمال اللي غنديروها.